Auto Répar Car Service، خدمات صيانة وتصليح لجميع أنواع السيارات، أكثر من 26 نقطة خدمات في كامل تراب الجمهورية، أسعار مناسبة وعروض على كامل العام. Euro Répar Car Service, la confiance ça s'entretient. Euro Répar، قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. في l'occasion Auto Pro اليوم اخترنا لكم بيجو 2008، boîte automatique en très bon état. من برا تلقاو les jantes alu، toit panoramique et les rétros électriques. من الداخل volant cuir multifonction، climatronique و ordinateur de bord. كرهبتنا اليوم première main، année 2018، ماشية 82 ألف كيلومتر وسومها 58 مليون. كان عجبتكم تنجموا تطلبوا ل 54 220 220 لأكثر معلومات ولا ال rendez-vous في showroom Auto Pro. Emplacement اطول عندنا فضاء pour une citadine، نحسوا روحنا مليح مرتاحين، وبالك شي زاد l'option ات، les équipements اليوم يزيدوا في الاحساس هذا. كرهبتنا ينقص شيء، des équipements dignes d'une compacte، d'un SUV ولا une berline. قليل الكراهب في ال catégorie هذه اللي عندهم les options هذم الكل. Toit ouvrant panoramique، donc écran tactile كبير 8 pouces قد ال console centrale الكل، climatisation automatique bi-zone، Active Info Display وال combiné d'instrumentation digitale اللي قدام السائق، un virtual cockpit مزيان ياسر avec différentes vues possibles، caméra de recul، parc pilote، كلهم موجودين. Alors زاد للراحة un démarrage sans clé، en plus de la caméra de recul on a les radars avant arrière et 4 ports USB. De l'espace، des rangements زاد كيما هوني un porte-lunettes، فضاء زاد للركاب التيلانين، ومن الاكبر coffre في ال catégorie هذه 351. Alors moteur كرهبتنا 1 لتر، 75 زايله، والاستهلاك 5 لترات ونص لل 100 كيلومتر. الخاصيات نتاع كرهبتنا فولكس فاجن بصفة عامه، الجودة وال confort اللي موجود في وسط كراهبهم، جوده خارقة العادة في les matériaux، les plastiques اللي مستعملين في وسط الكرهبة. عندنا زاد des éléments en noir laqué، les plastiques moussés باين برشا، dignes des Allemandes. كل شيء مخدوم بدقة كبيره. كراهبهم مرتاحين في l'insonorisation، les suspensions، excellent freinage زاد كيما ال direction خارقة العادة. وتوا juste معلومة على les Polo بصفة عامة. الكرهبة اللي جربناها اليوم اسمها بولو 6، نعم 6، سمعتوا مليح. هوني في تونس يعيطوا لها بولو 8 خاطر حسبنا les facelift نتاع les Polo 2 و 4 كيما موديلات جدد، رغم اللي ما بدلوا فيهم كان لاضوي برا. donc في اوروبا وفي العالم اجمع هذا جيل السادس نعتبره جيل جديد كي يتبدل كل شيء في الكرهبة، الشاسي، الكروسة الداخلاني، وحتى من les motorisations. Alors ال Polo موجودة في ال réseau النقل automobile، سوما يبدا ب 49 مليون و980 دينار، actuellement en promotion. اما ال finition هذه très exclusive واللي عندها لوبسيونات الكل، سوما اغلى، 65 مليون و980 دينار pour cette Polo R-Line اللي انا عجبتني ياسر بالحق، تقول une Golf في المنظر نتاعها، في الشكل نتاعها، خير حتى من les Golf entrée de gamme، خاطر عندنا راحة كبيرة بفضل الاوبسيونات هذم الكل، و design شباب مزيان برشا، sobre كالعادة عند فولكس فاجن، وخاصة عندنا راحة كبيره، un grand confort de conduite هو un des points forts نتاع البولو. Voilà، حلقتنا نتاع اليوم وفات avec une citadine، cette citadine مش اي واحده، la Polo en finition R-Line. ان شاء الله عجبتكم. قبل ما نخليكم حبيت نشكر برشا Pavtube اللي استقبلونا pour cet essai exclusif، وانا نعطيكم donc موعد الجمعة الجاية نفس الوقت نفس القناة pour de nouveaux essais. Salut. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. Euro Répar، قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.